سلام صحاباتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مليحة وتكونوا مهنيين يا رب. قبل ما نبدو الفيديو تاعنا اليوم، بغيتكم ما تنسوش les j'aime وما تنسوليش تفعيل الجرس باش يوصلكم جديد ويوصلوا les vidéos تاوعي. La vidéo تاع اليوم خاطي طياب، خاطي كوزينه، خاطي الطبخ. اليوم جبت لكم la brosse Enzo، مشطات Enzo الغنية عن التعريف. الماركة هذه عالمية وكاع الناس تعرفها ومعروفة، الماركة هذه ايطالية. جبت لكم المشطه، بغيت نشاركها معكم مع صحاباتي. المشطه هذه ماشي ليا انا، شريتها لبنتي، كانت مهبلتني عليها، شافتها في les vidéos تاع البنات صغار. شري لي مشطه Enzo، شري لي باربي، شري لي pink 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 pink. هبلتني، قلت نشريها لها وعلاش لا، وبغيت نشاركها مع صحاباتي. المشطه هذه بزاف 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 pratique ومليحه، surtout اللي يكون عندهم شعرهم frisé ولا شعرهم قوي بزاف، مليحة لهم حتى هما. انا بنتي ماشي شعرها قوي بزاف، كنا من بعد في la vidéo نوريكم. بغيت نشاركها معاكم ونوريكم كيفاش تخدم، كيفاش انا كيفاش سييتها، عجبتني ما عجبتنيش. وكما قلت لكم، هاد la brosse Enzo originale، déjà ما عندهمش ال copie. Enzo ماركة عالمية كما قلت لكم. المهم، وهاد المشطه تخدم خدمة تاع lisseur. لازم قبل ما تخدمي بها تكوني منشفة شعرك، ما ديريهاش على شعرك وهو مشمخ. وهنا كي تحليها تلقاي شهادة الضمان تاع المشطه. وهنايا لتحت تلقاي الكاتالوج تاع المشطه، كيفاش تخدمي بيها، كيفاش تستعمليها. راهي مكتوبة en anglais وبالعربيه، توري كاع طريقه الاستعمال، كيفاش تخدمي بها. هاد المشطه يقولها سلاكت الحاصلين. المشطه هذه كما قلت لكم pratique وتسهل الخدمة وما تغبنكش، خاصة للعرايس، للبنات اللي يكونوا يقراو في الجامعه، يكونوا اللي تبغي تفواياجي تدي معها المشطه، وخفيفة وكاع. شوفوا لي هذيك la couleur شابه. انا بنتي خيرتها، تبغي ال rose بزاف، rose Barbie. وشوفوا كما قلت لكم هاد la brosse، شوفوا déjà المشطه تاعها سيراميك، ما يحرقوا الشعرة، ما يطردوا الشعرة. وغادي نسيها معكم. هنا بديت نشعل فيها. هنايا شوفوا، تكليكو على ال bouton اللي تشعل منها، من بعد تشوفوا في الكادنه تنحل وتتبلع وتطلع على حساب درجه الحرارة اللي راكي باغيتها انتيا. اذا كان شعرك قوي بزاف طلعيه حتى ل 900، اللي شعرها خفيف تنقص في température تاع المشطه تاعها. وانا هذيك 60 minutes تاع المشطه تقعد لك واحد الساعة وهي شاعله، من بعد ساعة تطفى وتعاودي تشعليها. هنا شوفوا الحد الاقصى تاعها 988. هنا بغيت نسيها على بنتي. كما راكم تشوفوا، انا شعر بنتي bouclé بصح الشعرة رقيقه، تليسيها علامة ما تحرقلكش الشعرة، ما طردكش الشعره. المهم اللي بناتها يقراو كاع ويغبنوها تشريها لهم. وهنا تليسي بيها كما قلت لكم، شوفوا كي خرج شعرها، يخرج شباب و brillance. انا بنتي عاد صغيره، ما نديرلهاش بيها كل يوم، غير مرة مرة تبغي تقولي شعري هكا ليسيلي باش يجيني شباب وطويل. المهم حبيباتي، بغيت نشارك معكم la brosse كيما قلت سلكات الحاصلين. واللي يكون شعرها قوي بزاف في volume، ماشي هكا تمشطه، تحكم شعرها وتسيباريه وتبدا بالخصلات وتسقد شعرها. المهم هذه surtout العرايس اللي يكونوا مقبلات على الزواج يشروها، تسهلهم الخدمة في شعرهم و pratique، والسعر تاعها مناسب، 450. دو تاني تدوها cadeau sixième، BEM، شخص عزيز عليكم. المهم حبيباتي، ان شاء الله نكون قد فدتكم غير فتيته في هاد la vidéo. اللي عندهاش كاش معلومة تزيدنا في les commentaires.